اهلا وسهلا، مرحبا بكم في فيديو جديد. نتمنى تكونوا باحسن الاحوال. اليوم جيت نقدم لكم ليكيش. هاد ليكيش اللي عملت اليوم درتو حشوات مختلفه، نتمنى يعجبكم. نتمنى هاد الفيديو ينال الاستحسان ديالكم. الان ندوزو المقادير والطريقه ديال التحضير. نبداو على بركه الله. بالنسبه للمقادير اللي عندنا تنحتاجو 250 غرام ديال الدقيق، رشه ملح، 125 غرام ديال الزبده، معلقه صغيره ديال السنيده، 50 غرام ديال الماء بارد مع ملح بيضه واحده وشويه الزعتر. الان غادي نبداو نضيفو في المكونات. غادي نضيفو اولا ملعقه ديال صغيره ديال السنيده، رشه الملح، وغادي نضيفو الزبده، وغادي نبداو نرملو فيها بالاصابع ديال ايدينا حتى ترمل لينا العجين على هذا الشكل كما تلاحظوا في الصوره، غير بالاطراف ديال الاصابع ديالنا. ومن الاحسن تستعملوا الزبده ديال العلبه، تتجي زوينه بزاف ليكيش. الان من بعد ما رملناها تتجي على هذا الشكل. الان غادي نضيفوا القليل من الزعتر وملح ديال البيضه في الوسط، وغادي نبداو نضيفوا في الماء البارد بشويه بشويه حتى تجمع لينا العجين. ملي تجمع لينا العجين غادي ندخلوها للثلاجه ترتاح لنا تقريبا واحد نصف ساعه. من بعد غادي نخرجوها باش نشكلوها. الان من بعد ما خرجتها من الثلاجه غادي ندير كيس بلاستيكي على هذا الشكل، وغادي نحطها الوسط، وغادي نبدا نطلقها بالمدلك. غيكون السمك ديالها ما رقيقش بزاف وما غليظش في نفس الوقت كما تلاحظوا معايا في الصوره. الان من بعد ما طلقناها مقاده غناخذ قطعه دائريه تكون كبر من المول اللي غنديروا فيه الكيش على هذا الشكل، وغادي نقطعهم دوائر. الان من بعد ما كملتهم في التقطاع غادي ناخذ الدائره الاولى غادي نحطها في المول على هذا الشكل. غادي نبدا نضغط عليها بالاصابع ديال اليد ديالي حتى تاخذ الفورمه ديال المول ديال الكيش. غادي نبقى مستمره بهذه الكيفيه حتى نكمل الكميه كامله اللي عندي. من بعد غادي نرجعوا باش نشوفوا الحشوات اللي غادي نديرو، وغادي نوريكم العجينه اللي غتبقى ليا اش غادي ندير بها. الان غندوزو للحشوه الاولى. غادي ناخذ واحد الفرشيط غادي نتقب بها لي بات ديالي على هذا الشكل. غادي ناخذ قطع ديال الفرomاج ديالي او الجبن اللي متوفر، وغادي ناخذ القليل من البورو اللي صوتيته في واحد القليل من زيت زيتون والملح والابزار، وغادي نوضع القيمرون ديالي على هذا الشكل على حساب المتوفر اللي عندنا. هذه بالنسبه للحشوه الاولى. بالنسبه للحشوه الثانيه غنحتاجوا القطع ديال البروكولي على هذا الشكل، وقطع ديال الفرomاج او الجبن اللي متوفر، والقليل من الدجاج المدخن او جامبو على هذا الشكل. الان غادي نكونوا سالينا الحشوه الثانيه. بالنسبه للحشوه الثالثه غنحتاج القليل من لي زيبينار على هذا الشكل. غادي نوضعوه فوق لي كيش، القليل من جامبو والقليل من الفرomاج. وبالنسبه للحشوه الرابعه والاخيره غنحتاجوا القليل من الموتزاريلا وقطع الطماطم على هذا الشكل، حتى هي تتجي رائعه ومختلفه. نتمنى هاد الحشوات يعجبوكم. بالنسبه للعجين اللي بقات ليا انا عملته هنا في مول كبير، وضعت فيها جميع المقادير اللي عملت في الحشوات. هادو كاملين المقادير اللي شاطوا ليا كلهم عملتهم هنايا. صراحه هي تجي بنينه وتجي المنظر صراحه روعه. الان غادي ندوزو نوجدو لاباغاي اللي غادي نضيفوها مع الحشوه. تنحتاجو هنا واحد الكاس كبير ديال القشده الطريه، ونقدروا نعوضوه بكاس الكبير ديال الحليب، ولكن القشده الطريه تجي صراحه بنينه بزاف. تنضيفوا ليها 2 بيضات والقليل من الابزار، قليل من الفرماج الاحمر هنا المبشور، وما نساوش الملحه، ونخلطوا مزيان وتتكون واجده عندنا لاباغاي اللي تنضيفوها للحشوه ديال الكيش. صراحه تجي بنينه بزاف،
تجربوها ان شاء الله وتردوا لي في التعاليق. انا نسيت هنا ما ذكرتش لكم بان العجين ملي عملتها في ليمول انا دخلتها المجمد تقريبا واحد نصف ساعه حتى شدت ليا في راسها مزيان، عاد خرجتها وعملت ليها الحشوات. الان تنضيف ليها لاباغي ديالها وندخلها الفران على درجه معتدله، نشعل عليها من تحت حتى طيب، ومن بعد نشعل عليها الفوق حتى يولي اللون ديالها ذهبي، ونخرجوها بالصحه والراحه. وهذا هو الشكل النهائي ديال الكيش ديالنا من بعد ما خرجناهم من الفران. تيجيو على هذا الشكل، تيجيو صراحه زوينين بزاف، لا في المنظر ولا في المذاق، وبحشوات مختلفه على حسب المتوفر اللي عندنا في الدار. نتمنى يعجبوكم. هكذا تيجي الشكل ديالهم، صراحه تيجيو فنين بزاف. نتمنى تجربوهم ان شاء الله وتردوا عليا في التعاليق. وغنكونوا هنا وصلنا لنهايه الفيديو. نتمنى هذا الفيديو يعجبكم، ونتمنى تدعموني بلي لايك، وما تنسوش تابوناو في لاشين باش يوصلكم جديد الوصفات. دمتم في رعايه الله وحفظه، مع السلامه، الى فيديو قادم ان شاء الله.